يلا حنبلش. اول شيء كذبت على الماما، كذبت على الانسي، وما درست، وحكيت كلام بذيء، وضربت اختك، وضربت رفيقتك، شو كمان؟ وصرت شعنوني كثير كثير كثير. تمام. شو صار شو صار بقلبك؟ يا اختي كيف بيضوا القلب هيك هلا؟ برافو عليك، احسنت. يلا استغفار، نستغفر كلياتنا سوا. بكفي هيك؟ بكفي استغفار؟ ما بكفي استغفار، نستنى نستغفر كمان. يلا. منيح هيك حاجة، هيك بكفي ما بكفي؟ تمام؟ ما صار نقي لأنه ما صار نضيف 100%. طيب يلا بنكفي. يا سلام، شو صار بقلبك؟ وشو كمان؟